السلام عليكم خوتي المحاربين المحاربات، مرحبا بكم معايا في حلقة جديدة من مغربي في الشاولين، حلقة 18. هاد الحلقة هذه اللي ماشي حلقة عادية ولا باقي جميع الحلقات، ولا هذا النهار هذا واحد اليوم ماشي بحال باقي الايام. اليوم غادي يبقى محفور في التاريخ وفي الذاكرة ديالي واحد المغربي اللي غادي يطلع فوق خشبة أكبر العروض، عرض شاولين كونغ فو في الصين، مدينة كزينطاي في ولاية هيبي. خوت، بقاو معايا في هذا الفيديو هذا اللي غيكون فيديو شيق شيق بزاف، تشوفوا فيه كيفاش العرض كيفاش بدا من الاول حتى الاخر، وفين مشينا وفين جلسنا وشنو كلينا وكيفاش داز هذا العرض هذا. اول رحله واول تجربه ديالي مع الشاولين، نطلع معاهم المسرح، العرض ديال الشاولين، واللي غادي تبقى واحد الذكرى جميلة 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 بزاف في حياتي. وحتى نتوما الخوت اللي غادي تحمسكم وتشجعكم وغادي تحفزكم باش نتوما تحققوا الاحلام ديالكم، ولا دير اي حاجة كتبغيها في حياتك ولا بغيتي تحققها. تفرج في هذا الفيديو هذا باش غتحس بنفس الشعور، تعيش معايا التجربة هذه. وعطيوني الاراء ديالكم الخوت في ال commentaire وتشجيعاتكم، تشجعوا خوكم المغربي. على بركة الله لنبدا في هذا الفيديو وحنا غاديين في الطوبيس الى مدينة كزينتاي. واش الخوت، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله السبت غادي واحد ال performance، غادي نديرو واحد ال show ان شاء الله، باقي ما عرفتش كيفاش غيكون. المهم ركبنا في الباص، فطرنا مع 6:30، ركبنا الباص مع 7، حنا في طريقنا لديك البلاصة اللي غنديرو فيها ال show. خليكم معايا، غادي يكون شيق واكتشفوا معنا شنو غيكون ان شاء الله. I think so. I think it's هادو like certain- ال groupe اللي معايا. I don't know exactly, but you need like Performance. 100,000 followers or whatever, a million likes total or something like that. دابا الخوت حنا غاديين في الطوبيس الى مدينة كزينطاي الى ولاية هيبي، رحله تقريبا ساعة ونص. دماغ غامر كيفكر الماضي، الحاضر، الحلم، كيفاش كنت نعيشوا في المغرب وكيفاش يتحقق دابا. القلب كيدق بواحد القوة اللي ما تخيلوهاش، الروح ديالي واجدة للتحدي. الطريق مازال طويل والمدينة بعيده، ولكن كل لحظة نحس بالقيمة ديالها في هذه الرحلة هذه ولا في هذا الطريق ديال الطريق الكونغ فو. كنشوف المدينة من بعيد الخوت من الجبال، وفي الطريق هذه اللي واحد الطبيعة اللي جميلة جميلة بزاف، طبيعة ديال الصين اللي ما عمرني شفت بحالها. خوت، مازال ما وصلناش، بقالنا واحد شوية بحال قلتي l'autoroute، بس واحد شوية غادا غندوزو. Stop. Good morning. مدينة كزينطاي نهضروا عليها بعجالة، هي مدينة كبيرة، مدينة قديمة، الحركة ديالها مستمرة، الناس كتار في الأسواق والضوضاء ديال السيارات، الألوان، واخا السيارات ما عندهمش بزاف، عندهم moteur électrique، والنشاط ديما كاين خدام. كل شارع كيحكي قصة، تاريخ، كتحس براسك في واحد المكان تاريخي. خوت، وصلنا البلاصة اللي غنديرو فيها ال performance. راسي عيان، بقاو معنا غادي تشوفوا الخيال العلمي والحمار. 加油加油. Okay, our group is here. Ready. So tight. I want to stretch a little bit, I think. وصلنا اخيرا للمدينه، وقبل ما نوصلوا اللوطيل ولا قبل ما نمشيو نرتاحوا في اللوطيل، خدينا واحد الجولة صغيرة حول la scène. شفنا la scène كيفاش دايره، شفنا الناس كيفاش كيوجدوا. وشفنا وكنشوفوا كل واحد كيفاش كيستعد. الشوارع عامرة بزاف بالناس، ضوء الشمس مازال خارج، واخا راه كاين البرد، كنحس بالبرد بزاف. واخا هكاك مع الحماس ومع ال groupe ديالي كناسي الجو، واخا راه بارد بارد بزاف الجو، ولكن ماشي مشكل. You feel cold, huh? It's very cold than our place. We're in Canada. المهم الخوت، تيبان لي وصلنا للبلاصه اللي غنديرو فيها ال performance ديالنا. هي هاد الساحة هادي كما كتشوفوا، ساحة زوينة نايضه. نوريكم البلاصة دابا، هي هادي. المهم باقي في الاستعدادات، غادي نبقاو نتسناو تجي نوبتنا تيبدا الاحتفال. كما كتشوفوا الخوت، كل كيوجد ال performance ديالو. المهم الخوت، حنا مازال باقيين بدينا، باقيين كي organiser. كما كتشوفوا performance قريبه تبدا واحد شويه. انا الخوت، الصغير والكبير كلشي كيدير كونغ فو، ما كاينش الفرق، كلشي كونغ فو، كلشي صغيرا وكبيرا. 加油！给他，这也超过。加油！加油！ China。哎，这个都是照片来了。 Hello！加油！加油！Thank you. We are jumping. Can you have camera? If I look good, can I see it from up close? Yes, this is Fernanda the Warrior. And Kylie, sister of Bruce Lee. This is Lucy from Mauritania, Morocco, together. والغرض ديالنا هنايا هو تمثيل المدرسة ديالنا احسن تمثيل. كنبداو الخوت الاستعدادات الاولى اللي كتسمى البروفا، يعني كتستعد باش غدير ال show ديالك، كتستي الحركات، ال forme اللي تعلمتي كتشوفهم باش كتوجد ال show ديالك. الخوت، درنا ال démonstration، كنتسناو النوبة ديالنا. جينا باش نتغداو، نساليو الغدا ونرجعو نتسناو عشان النوبة باش نديرو. performance ديالنا. انا غادي معاهم، تبع الكتاب تربى، غادي معاهم وغادي معاهم كيف يشوفوا هاد النهار هذا كيفاش غيخرجوا. صافي، ديباني وطن. Hello guys, this is Jay from India. We're in the same road for Kung Fu. Today is the day. This is our مشينا لوطيل، جلسنا فيه عاوتاني، غدينا فيه الغدا ديالنا وتجهزنا فيه وارتحنا فيه باش نستعدوا العرض الكبير اللي غيبدا بالليل ان شاء الله على الساعه 7. 1个小时过去。 Okay. هذا كنتسناو 7 ان شاء الله وغادي نبداو performance. حتى البرد ضرب هاد الوشاح هذا ولابس capuchon والو، مازال واحد شويه البرد. عندي قالت عندي خليتهم في الدار، نسيت ما جبتهمش، يدي كازين بالبرد. Hello Fernanda, how are you doing today? Great. Freezing. How you feel? I freeze. Freeze? I'm freezing from inside out. That never 发展交流大会即将荣耀启航。来河北，感受武术魅力。 Hello. Hey, I'm Amy and I'm from Canada. Thank you. Hey, I'm Arushi from India. Thank you. Hello. Name and country. Oh, I'm Kylie. I'm from Mexico. Thank you. Hello. Hello, Name, country. My name is Xiao Fei. From China. Our Sifu. 你好。 Our Sifu. 你好，欢迎你们来到中国。谢谢谢谢。Thank you. 应该说，这么近，这么美，周末来河北。谢谢。 Welcome to China。 Thank you. Name, country. I'm Aurelien. They call me Oak. I'm from Belgium. Thank you, merci. Name and country. Oh my God. Name, country. My name is Fernanda. I am from. And I am from Romania. Thank you. My name is Ben and I'm from England. Thank you. My name is Nils and I'm from Switzerland. Thank you very much. My name is George and I'm from Germany. Cheers, bro. Thank you. Hello. Hello. Anita, Netherlands. Thank you so much. And Hisham from Morocco. This is our group. 让我们再次用热烈的掌声欢迎各地市体育局、各地市武术协会的领导及嘉宾，欢迎大家。河北作为中国武术的重要发源地之一，自古以来就孕育了众多武术流派和名家。ودابا وصلنا للحظة اللي كنا كنتسناوها، وهي لحظة العرض، عرض ال show ديالنا اللي خاص بالكونغ فو شاولين. حنا كاينه واحد la scène اللي كاينه في هواء الطلق. كنا وراء الكواليس كنتسناو الدور ديالنا بحالنا بحال جميع les groupes وجميع المدارس باش ندخلوا ونطلعوا للخشبه بلباس الشاولين، السروال الرمادي كما ترون الطويل، والعصابه مشدودة السوداء على الارجل ديالي، والعقل ديالي الصافي. الفريق ديالي كامل معايا، كل واحد شاد الراية ديالو، رايه التنين. 谢谢，感谢各位老师的精彩表演，大家看得爽不爽？今天天儿很冷，但是看得我们是热血沸腾。那么接下来呢，还有更多精彩的演出。太极拳为弘扬传统。 اليوم الخوت سالينا la performance ديالنا، نشوف حالنا دابا. الحفلة مازال خدامه ناشطه، مازال الناس كيديروا ال performance ديالهم. حنا سالينا حيت تعطلنا، خاصني نمشي في حالي. ممكن نبقى واحد الساعة ولكن خاصني نمشي في حالي دابا باش غندوز ال week-end ديالي اليوم. المهم ما بقاش قول الليل ديال اليوم، ان شاء الله الا بقى لي الوقت نقدر نهبط للمدينه. دابا ما بقاش لي الوقت عاد باش ال temple حتى لحد الصباح ونهبط للمدينه. واخيرا الخوت ادينا العرض بنجاح، وكنا من احسن الفروق ولا من احسن المدارس اللي اداو العرض في هذا ال TV show ديال الصين. سيبقى هذا العرض الخوت، عرض ديال شاولين كونغ فو فوق الخشبة مع الفريق ديالي ومع راية الأسطورة التنين مع روح كل واحد. العرض غادي يبقى محفور في الذاكرة والوجدان ديالي وفي المسيرة ديالي الرياضية في فنون القتال. هذا الرحلة الخوت ما كانتش غير عرض، هذه الرحلة بناء للجسم ديالك، للعقل ديالك. كل خطوة كانت درس، كل تدريب كان تحدي، كل نجاح كان فرحة جماعية، ماشي غير فرحة ديالي، حتى الفرحة ديال الزملاء ديالي تا هما اللي حققوا حلم ديالهم. وأنا كمغربي كنتعلم من شاولين وكنعيش حلم الكبير ديالي، واخا بعيد على بلادي، ولكن بلادي ديما قريبه للقلب. الطريق مازال طويلة الخوت، والرحلة مازال مستمرة ديال الكونغ فو شاولين. الى اللقاء في الحلقة الجاية ان شاء الله، الحلقة 19 الخوت. ما تنساوناش الخوت، اللي عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش بالتعاليق، واللي باقي ما كيعرفنيش ولا باقي ما كيتابعنيش ينخرط في القناة باش يوصلك الجديد ديالي ان شاء الله، وتابعني في الانستغرام، في التيك توك، في الفيسبوك. نلقاكم ان شاء الله في حلقة جديده. كان معكم الكوتش هشام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.